بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وإذا سمعنا أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. يقولون ربنا وما لنا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع وما لنا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
وذلك جزاء والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم وذلك جزاء المحسنين وذلك جزاء فبأي
فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم لم يلد